شنية شنية شنية؟ انا نخدم صانع عندك انت يا فقير. اسمعني، احترم روحك واعرف ايش تخرج من فمك، واضح ولا لا؟ نذلك ها؟ ما بالوش بالافاريات. تعرف يا عزوزه، انا اي واحد ما عندوش 50 مليون في ال compte، le minimum، بالنسبة لي غير مبرمج بالشبكه. كلامي رتب السيرة معاهم، تعرفش على الدنيا تدور. اش عندها ما تدور؟ اش عندها ما تدور الدنيا؟ باللي باش تدور الدنيا ما نخدمش صانع عند هالذليل هذا التافه. عزوز، تسمع في صاحبك بقى. قوم قوم برا باش يجيب لي شريبه ماء برا بالحوح يشاح. كيفاش اختك تاخذ الصرصار هذايا؟ normalement السلالة هذه ما يلزمهاش تتكاثر. حاولوا لكم الموضوع في أقرب.